سلمك لا اله الا الله. انا انفخ المربع الجاي في الطريق. شو اسمه؟ والله اني قايل لك. حياكم الله جميعا، اليوم جايب لكم مقطع اونو. طبعا سجلت ساعتين في game مدته 55 دقيقة، فما راح احط وما راح اشغلكم، راح احط الاقيام الحلوة واللقطات الحلوة، راح يكون في game وراح يكون في لقطات، فان شاء الله تستمتعوا بالمقطع. لا تنسون زر ال like اذا عجبكم المقطع، وبس استمتعوا في المشاهدة. ابلع يا bot، يا ما وقفتني يا كلب. احس انه يا ما وقفتني يا كلب. ها والله ما يلعب الا انت. يا الله وقفني اخلص يا عبد الله. يا عيال يا اخي تحرجنا، يا اخي، يا اخي تحرجنا لمتى يا اخي؟ ما من اللعب مبزره. سكت معي من كل ذا. يا رب ما اسحب 60 ورقة. لا الحمد لله. اسطورتي. ارجع. ابد ما يلعب غير ال bot. كيف؟ يا رب يا رب. يا عيال ما قد جتني مربع يا عيال. طعم حظي بعد. يلا معي كل الالوان يا عيال. يلا عشان سلو. اسطورتي فاهمني. يا رب ما يسحبني. هشوه هشوه يا رب. عشان سلو. لو صح انا قلت كل الالوان، يعني معك لون ازرق واصفر يمكن احمر. العب بوغندي. لا اشوفك 20 صح. اشوف ازرق. هذا الازرق اذا غيره تلون. تبشر به. اسطورتي بوته. بوته اسطورتي، بس انه بيفوز ما بقايل. يا والله بحقي اذا فاز. ثالث مرة. قلت بحقي اذا فاز، ما قلت بحقي اذا ما سحبتني. بزر. ما عنده شوف. اسطورتي سحب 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 سحب. بعدي بعدي بعدي. يعني عشان اي يا ابو حسين. شباب okay. ايه هم. عشان ما صورت يعني ولا ايش؟ لنا الله لنا الله يا غالي. فاز. شكرا يا عبد الله على الرقم اللي انت حطيته، رهيب جدا. الحمد لله الحمد لله. ضغطون اخر شيء. اصلا يحط لك اتوقع. تفضل تفضل يا سلوم. ام المبزره يا شيخ. شكرا يا عبد الله. انت كلب والله مبزره. بيسحب ذا وبيسحبني. لا تكفى يا bot. ابلع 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 يا بزر ابلع. من اليوم يسحبني خلاص. reflex وقف. مين بزر؟ قل لي مين بزر؟ يا عيال والله امي استغفر الله، ده عيالي اليوم. استغفر الله. ما عجبني اللون. سحب reflex سحب reflex سحب reflex، ترى بيفوز. الحين 10 وراك اصبر. هلا خذ يا زبال. الله يستر الله يستر. ام 4. الحمد لله. والله اني مسكين يا عيال. ابد سلوم معليش، انت خويي وانا اعرفك من زمان. ما يلعب الا انا. داري. الحين سلوم ماسك مجموعة ضرب يدور بهالي. هلا الله يسلمك يا bot، ينقذك يا شيخ. والله اني مسكين يا عيال، حتى شوفوا ما معي. okay عشان تسحب مرة ثانية زي خطوة. الله ياخذ البوتة، موترني ما بقايل. وال عشان ما يلعب ال bot. ضبطه ضبطه ضبطه. شوف شوف الحين اونو. ايش؟ يلا يلا بسرعة. اونو اونو عبد الله. اونو. تكفى. طيب تكفى. 10 راك تكفى. تكفى تكفى. اعملها اكملها. والله 11 11. okay اختار كل الالوان عندي الا ذا اللون الزق. تضحك انت ابلع. ولا تزعل سلوم، هذه فوق البيعة. السلام عليكم يا لا. حتى تدري Ubisoft اعطوني present يقولون present. يا عم ما بزر. ليش طقطق على صوتي؟ ابلع. خلاص ما ابغى تصير. احسن. ابلع. تضحك انت بعد. شكرا. اللي منك انا راضيبه. كله منك. ميني راضيها. والله كان ودي بس. ابد ابد يا سلوم ابد، انت اللي تلعب تفضل. والله ما العب الا انت. انا ما عندي الا كذا. دور ادور لك. العب reflex. يلا easy فوز، easy فوز، بسرعة فوز. الله ياخذ البته. لا لا خل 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 بأدبه الحين لك. عشان انا ابغى ادبه. لا انا ادبه عنك ما عليك. ابوك الورق. بس انت وقف سحب. وقفت سحب. يلا ادبه. ادبه لعيونك. كيفو؟ بس مو بوقته ترى. تبغى اخضر. لعيونك يا شيخ. كيف والله؟ شلال. تفضل واحد. عشانك بس سحبت. اعكس الدار، اعكس الدار. يختار اللون وراح اسحب. تفضل واحد ثاني. ها العب يا سلام، العب جيتك. جيتك والله ما العب الا انت. لا ايش دخلني انا؟ تكفى تكفى. لا لا امشي ما تسحبني اللعبة. اخيرا لعبت. مين يراضيها؟ لحظة صمت. لحظة صفر له. 10 تكفى 10. شكلها 11. والله قال لك 11. 13 14. يا ساتر. يوه يوه. وش ذي؟ حقت 11 ورقة 13 ورقة. والله حتى ال bot قال ما تسويها انت لحالك. يلا ها ضبطتك باحلى لون. ما يلعب ال bot. ما يلعب الاونو. انو. شوف اذكرك بلون عبد الله، في احد يذكرك بلون زي ما في. يا رب سحبه. صوتي. okay اسف. انا وين هنا؟ انا وين؟ هلا عبد الله اسحب. تكفى تكفى يا سلوم. والله قلبي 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 قلبي. اي لون عبد الله بسرعة؟ اصبر. ازرق ازرق. لا وش لا تقول ازرق تقول لا. يحس وش يعكس في 4 الوان؟ شلون يعكس غبي؟ سحبه بعد. زادنا على هم الليالي. زادنا على هم. يا ابني سحب بعد. قايل لك هذا مصيبة. okay والله انه مصيبة. بسم الله بسم الله يا رب يا رب. عفوا. تضحك reflex ابلع. اول مرة تجيني يا عيال بس عشان reflex ضحك. كل شوي تضحك reflex يعطيني شيء تضحك. والله يجيني. تضحك reflex قبل شوي انت. ما ضحكت ما يقول حظه. والله العظيم ما تسمى حظ وشبابه كذا ما ابغى العبها انا. okay يا ماما كلكم ركتين يا عيال. سلوم سلوم قليل الله. انا تدخل المربع الجاية في الطريق. شو والله اني قايل لك. عبد الله بسرعة. ازرق. يا عيال قسم بالله اني قايل لكم. نزلت اللي في يدي على طول. طيب طيب. اسف. تعطى كثير موس. ثاني غيث قطرة كبيرة. وهنا بعد ما طول ال game. السلام عليكم، والله طفيت اللعبة هنا.